السلام عليكم ومرحبا بكم شهيوات ام احمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوجد معكم ريبي. عندي هنايا 7 الكيسان ديال الماء بارد، ضفت لهم 2 كيسان ونص ديال الحليب ديال نيدو غبرة، كيسان ديال العنبه. نضيف عليهم كاس تاع دانون، كنحرك مزيان، وكنضيف 7 الكيسان ديال الماء غليان، 7 الكيسان ديال الماء غليان، وكنحرك مزيان. عاوتاني كنحرك كنضيف 2 ساشيات ديال فاني، وكنوضعهم في الكيسان ديال العصير وكنغطي عليهم مزيان. وكنخليهم واحد 6 السوايع حتى ل7. بعد ما خليته 6 السوايع، هذا هو الريبي. بعد ما وجد كنقدمه بالصحة والراحة.